وسهلا بكم مع أبونا شمعون لكي نكمل قواعد الأشورية المعاصرة، ويسرد لنا تكملة الأفعال. ما بعرف كم حلقة بقيت معانا، لكن يعني أنتوا صعب واحد يحفظ كل هذول الأفعال. أنا شخصيا يعني مستمتع بهذه بسماع هذه الأفعال، وأحاول دائما أقرب بينها وبين الأفعال العربية. فأنتوا ذاتكم يعني خذوا هذا وسيلة للتعرف أين المسافة، أين القرابة بين اللغة الأشورية واللغة العربية. يعني أنا لما كنت أسمع أصدقائي العراقيين، صديقك إيليا منصور يحكي مع قرايبه الأشوري، ما فهم شيء، ما فهم أي شيء. بينما لو كان عبري يحكي مع يعني واحد يحكي عبري، يعني أحذر. قلت لك 70% ممكن أفهمها. فهم علي؟ أما مع صاحبي إيليا منصور وهو صديقك في الدراسة، إيه؟ أبد، يعني كأنه يحكي صيني. كأنه يحكي صيني. بس حلو تشوفها كيف يحكوا مثل هيك. من وقت لوقت يعني في كلمة بتفلت. إيه، كلمة ممكن. إيه. من وقت لوقت. إيه. بس مستحيل مهما أركز مستحيل أعرف أفهم. مستحيل، استحالة يعني إنه لا، لأنه مثل ما قلت لك، إن كثرت هناك 10% شراكة. نعم. 10 بجوز 15، مش أكثر. على كده مش مهم، المهم إنه يعني إحنا نستفيد. نعم. ورغم ذلك هذه ربما هي اللغة الأرامية أثرت على النص القرآني، كما بين لنا أستاذنا لوكسمبرغ. أبونا، فرجينا شو بجعبتك. يلا يلا يلا. وكم حلقة بقي للأفعال هذولا؟ ما بقى كثير. عين يعني عين ب صاد قوف ريش شين تاو، يعني 7 أفعال أخرى، 7 شو اسمه مجموعات. إيه، ما كثير يعني، ما باقي كثير، يمكن 3 حلقات يمكن. إيه، لا مو مشكلة، مو مشكلة. احنا فقط أنا حاب أسمع، أنا حاب أسمع يعني. نعم. متشوق أسمع للباقيين. نعم. إيه. نعم. يلا أبونا أنا بسكر. okay. عندي، خذ راحتك. okay، أنا هذا بان هسه النص عندكم غير بان. أيوه. فهنا راح نكمل، وصلنا إلى، خلصنا السين ستت، آخر فعل كان ستت ستوت رسخ وطد. نجي على العين، عين عي نسميه بالاشوري عي. العي عندنا أول فعل آ ب عي، عي ب بيت أليف ألب عين با أليف آ ب بايا انتفخ، أو بالعربي عبأ، عبأ هو انتفخ، عابع بايا. مأب مأبوي نفخ عبأ. okay، نفخ عبأ، مأب مأبوي. وقلنا المرادف بتاعه مرادفين، زاير وزاوي. زاير أيضا انتفخ ينتفخ، زاوي أيضا ينتفخ ينتفخ. ففي 3 جذور، 3 أفعال لنفس المعنى هذا، مرادفات يعني. okay، عندنا الفعل الآخر عاود، عين باء ملينة دال، عاود عوادة، فعل عمل صنع، عاود عوادة، فعل عمل صنع. وعندنا فعل آخر عاور، عين باء ملينة الراء وليس الدال. شوف طبعا بين الراء والدال فقط النقطة، نقطة الدال تحت ونقطة الراء فوق. عاور، عاود، عاور، وارى، دخل، عبر، مر. مأور، مأور، أدخل، عبر، مرر. عاجب، عين جيم جمل بيت، عاجب، كلمة أجنبية غريبة، هي عربية، من عربي مأخوذة. عاجب، عجاب، عجوبة، عجب. شوف بالعين، العين عليها فتحة قصيرة لذلك الجيم مشددة. عجب، عجوبة، لذلك يكون المشتق اسم الفعل بتاعه مثل رباعي، عجوبة، عجوبة، عجب، عجوبة، ولها طبعا الميم، ميم عاجب، معجوبة. اندهش، تعجب، مثل العربي. عجز، عين جيم عي جمل زين، أيضا أجنبية يمكن عربية. عجوزة، أزعج، عذب. يجوز من هون أبونا جاي كلمة الإعجاز الإعجاز القرآني. ممكن، إيه، عجز، عجز هو أو الإزعاج القرآني. هو في ناس يسموه الإزعاج القرآني مش الإعجاز. من يقول هيك؟ في كثير يستعملوها، اللي يعني يتصدوا للفكر هذا، يقول هذا مش إعجاز، هذا إزعاج. فيعني فكرة حلوة إنه يعني الكلمة هي إعجاز، ولكن هي عربيا تعني إزعاج. أيوة أيوة، لأنه عجز يعني جعله مستحيل يعمل شيء. أيوة أيوة، جعله عاجزا، يعني بزعجه. وتعذيب، فعلا هي كلمة تعذيب، بعذبوا الناس في الحكي هذا. أيوة تعذب. إيه إعجاز حلو جدا هاي الكلمة. إيه قامت عجوزي، ليش تتعذبني، تزعجني، تتعذبني؟ أيوة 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 أيوة، هي حلوة، هاي حاخذها، هاي حستعملها. إيه. حستعملها عند لما أقول إعجاز ربما يجب أن تفهم باللغة الأشورية وتعني إزعاج وتعذيب. علي؟ إيه على كل حال، إيه هي تنطي شوية معنى نفسها، يعني لها علاقة، لها صلة يعني. إيه. لما لأنه تنزعج، ما تعرف، ما تفهم شيء غريب، شيء يعني خارج العادة، خارق. أيوة. العادة. أيوة نكمل الله يعين. okay الله يعين. أدعد، أدعد أرامي هي أيضا. أدعد، أدعودة يعني عيد، احتفل. أدعد، أدعودة، عيد. أدعادة يعني احتفال أو مهرجان أيضا. أدعيدة. أدر، عين فتحة قصيرة، دال مشددة. أدر، الدورة، ومعادر، معادور الميمي. ساعد، أعان. عندنا هنا أستاذنا كان يقول هنا العذراء مريم، يعني المساعدة مريم، مش البتول مريم، تتذكر؟ إيه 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 عجيب. إيه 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 يعني عذراء مو معناه بتول بالعربي، متقابل بتول. ما هنا يعني عبر هنا من السرياني بمعنى المساعدة. صح. يقولون عندنا سيدة الإعانة، سيد المعونة، أم المعونة، أم المعونة، أم المعونة، هاي هي عدر، عدر أم المعونة. علي هذا هو يقول هيك هو أستاذنا. يلا كمل. أيوة أيوة، له قلنا أيضا له مرادف هير. هير طبعا هذه أجنبية أعجمية، هير، هيور. أما عدر هي شو اسمه أصلية. عدر. وعدرانة هو مساعدة أو ال أو ال أيوة، مثلا يقول إحسان يعني أيضا مساعدة، ساعد الفقراء مثلا. سيعطت عدرانة يعني لجنة المساعدات يعني. okay، assistance، help help. عاهد، عين هي دال، عاهد هذا ذكر، أورد، أورد ذكر. العربي أيضا تقريبا تعطينا أكو نفس تستعمل. عازل زالة، شوف عازل بالعربي يعزل يعني يعزل، يعزله يعني يعزل يعني يخلي الجانب، لكن لا، عازل زالة بالأشوري يعني غزل، يغزل، الغزل، يغزل، يغزل الصوف، يعمل به خيوط منه. أصلها هو الخيوط المغزولة، الغزل، الغزيل. آطر، أطر عفوا، عين فتحة قصيرة، أطر عطورة، هون خطأ في التنقيط، عطورة، إذا هون الضمة المفتوحة مو الضمة المضمومة. عطورة، عاطر، عطر، عطورة، معاطر، معطورة، يعني عطرة بخرة نفس الشيء. عطرة دوسمة طاوة، يعني عطر، عطر البخور يمكن بخرة ما لازم، عطرة، عطرة، أيوة عطرة، عطر، عطور، معاطر، معطورة. عطرة بسمة يعني عطر البخور. أيون، عين، ياء، باء ملينة، نون، أيون، أيوون، غيمة. أيوة، غموم، غموم، غيوم، غيوم. أيون، أيوون، غيمة، غيمة. أي آيق، عين، ياء، قاف، عايق، عياقة، ضاق، تضايق. عايق، عياقة، ضاق، أوقانا، ضيق، أوقانا، أوقانا. عايق، عياقة. مأيق، معيوق، ضيق، ضايق. وعندنا مرادف له أيضا مليس، مليوس، مليس. عايق، مليس، مرادف لهذا للمعيق. آجم، عين، شاب، ميم، عين، شاف، ميم. آجم، جاما، جاما، عين تقريبا ما تلفظ، جاما، جاما، آجم، جاما. غلق، يغلق، يغلق عينيه، يغلق شيء، يغلق الباب. يغلق ولا يقفله، غلق طبعا، غلق قفلا، آجم بس يغلقه. ألدي، عين، لام، دال، أليف، ألدي، ألدوي، خدع، غش. ألدي، ألدوي، خدع، غش. ألديت، غش. عاطب، عين، طاء، باء، بي، عاطب، عطافة، عطفة، يعطف. أيضا معطوف، معطوف عليه، عاطوفة وعطفانة، عطيفة. عامد، عين، ميم، دال، عامد، عمادة، تعمد. العماد أيضا المسيحي، عامد، عمادة. معمد، معمودة، عمد، يعمد. شوفون جاية مثل هي baptize. okay. معمد، معمود، عمد، baptize. آمق، ماق، عمق، هذا العربي يعني، ولكن أرامية أصلية يعني قديمة. مأمق، معموق، عمق، يعمق. والاسم عمق، عمق، من عمق قريتك مريا وشمعت بقالي، يقول المزمور، من الأعماق صرخت إليك يا رب سمعت صوتي واستمعت لصوتي. آمر، عين، ميم، راء، عمارة، آمر، عمارة، عمر، سكن. مأمر، مأمور، عمر، شيد، عمر، شيد. أبب، عين، باء، باء، ثلاث باءات، أب وبب، تتشدد الباء الثانية فتصير باء باءين، باء وهاي الباء أخرى، ثلاث باءات. أبب، أبوب، يعني ضاعف شدد أيضا. معابب التليين بتاعها بالميم، معابب معابوبة، ضاعف شدد. لهذا نقول هذا الحرف بيبا يعني مشدد أو مضاعف. عاصي عين صاد أليف، عاصي عصايا، عصا مثل العربي، عصا يعصي. okay. وعندنا عاصو عين صاد باء ملينة، عاصو عصاوة، عاصب ضمد عصبة. شوف عاصب أيضا بالعربي عصبة، عاصف عصابة، ضمد عصبة. في علاقة. آصر صار، هي عربية الأصل، آصر صار عصرة. وعندنا طبعا المراد بتاع عندنا مارتش، مارتش ميم راء شاب، مارتش. يعني عندنا آقر، آقر عين قاف راء قارة، قلع اشتث، آقر عقارة قلع اشتث. وعندنا المرادف ناتشل وشالق أيضا، مرادفات. آري عين راء أليف، آري راية، عفوا هطل، هطل يهطل، يعني المطر الثلج يهطل، هطل، آري راية. آري راية، أر أروي، شوف أر راية هطل يهطل. أما أر بالعين، عين ذات الفتحة القصيرة، أر أروي، آر أروي، رقع يرقع، رقع الثوب أو شيء. آر أي آريتا هي الرقعة، آريتا. آرت راطا ضرطة موجودة هاي. آرق راقة، آرق راقة هرب، هرب آرق. عاشق شاقة عشق، عشق نفس الشيء مثل العربي، عاشق شاقة. آتق تاقة عتق تعتق. عتق ما تجي بمعنى عتق يعني أعطى حرية، عتق العبد، لا، إنما عتق يعتق يعني صار عتيق، تعتق. فالأحسن نقول تعتق. آتر تارا، آتر تارا غنية ثرية. مأتر مأتورة أغنى أثرى. من هنا أستاذنا بربط بين هذه الكلمة وبين مدينة يثرب. يقول يا أهل يثرب يعني يا أهل الغنى. عجيب. آتر تارا هيك جيبها من هاي الكلمة. كمل أبونا كمل. okay انتهينا من العين أيضا، حرف العين. نجي على حرف ال P، ال P العرب، P، ال P الإنجليزية. بائد، با أليف دال بيادة، بائد بيادة جاوز سبق. بائد بيادة جاوز سبق. مبت مبودة عبر، عبر عبره يعني جعل يعبره، جعل يعبر. بائخ بياخة، بي أليف خاء، بائخ بياخة اعتدل هدأ، صار معتدل يعني وفترة. هذه اكتبها، ايوه هاي ما كانت تجي بالي، شوف شلون جت بالي يعني. فترة، على اضبط فترة، فترة عربية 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 عربية، فترة فترة أداء فترة بخر مية بايخة يعني الماء الفاتر، مية بايخ الهواء الفاتر، الهواء المعتدل يعني أداء الهادئ. مبخ مبوخة عدل أو هدأ، هدأ. بائش بياشا، با أليف شين، بائش بياشا، بقى ظل يظل بقي. بود بور عفوا، با و بي واو راء، بوري تثاءب، مباور مباور الميمي بتاعه، تثاءب بور. باخل باخولة، باخل باخولة. أبونا تثاءب الهمز بعد الألف. وإلا تلفظ تثأب، تثاءب. أيوه هيك. أيوة. كويس. صح، شكرا. باخل باخول، مباخل مباخول، غفر سامح. وانظر أيضا باخ، باخل باخول. بخل بخولة. okay، بخل بخولة، غفر سامح، forgive. بخم بخومة، بخم بخومة، قارنة. بخم بوخامة، مقارنة. بخم بخومة. منو باخم المريا بشمي شمية، في مزمور منو باخم المريا بشمي شمية، يعني من يقارن بالرب في السماء، سماء السماوات. منو باخم المريا بشمي شمية، من الذي يقارن، يعني يشبه، يقارب الرب في السماوات. باطخ بيم با بي طا خاء، بي طيت خا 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 خيت، طاخ باطخ طاخ، فطح عرضة، فطح عرضة. شوف لها شوية، فطح. باطم بي با طا ميم، باطم بطامة، فطمة، فاطم. فنحن كان لفاطم، كان في بنات كرديات اسمها فاطم، يعني فاطمة، فاطم، فنحن نسميه، كان والدي يقول باطم، فاطمة، هذه فاطم، فاطمة، فاطمة. بالفعل فاطمة يفطم، فاطمة يعني مفطومة، تمام، التي تفطم. نعم نعم، هي نفس لها نفس المعنى. وعندنا المرادف تاعه خاسل أيضا، شفناها بوقتها، خاسل يعني فاطم، يعني يفطم. بط بط، با طا با طا بي طا بي طا، بط بط، بطبوطة، تذمر، دمدمة، يدمدم، يتذمر. okay. في أبونا يستعمل فضفضة. فضفضة أيضا، أيوة. يعني بمعنى يفرغ اللي بقلبه. أها، okay. أحب أفضفض معاك. إيه. أها، هذيك. هذيك بس بالعامية أو إيه، أو فضفض، فضفض أو فضفض، مش عارف الحاصلة. أيوة. كمل الله بعيد. أيوة، دمدمة. okay. بطرم، با بي طا طا طيت ريش ميم، بطرم، بطرومة، يطعم. شوف قبل كان سويته كله بالهذه، طعم، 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 تطعيم الأشجار، يعني طعم الأشجار، تطعيم. بطرم، بطرومة، طعم. باكي، بكايا، با بي كاف أليف، باكي، بكايا، فكهة، فكه الطعام، يعني صار طعمه فاكه بدون ملح. مبكي، مبكوية، أفكه، جعله فاكها. لا أبونا، احنا ما بنستعملها فاكهة هذا. بنقول شو في كلمة أخرى، أنا عمري ما سمعتها فاكهة. فكه الطعام، ما نقول فكه الطعام؟ لا، احنا بنقول دالع. بس الطعام الفاكه يعني الغير المالح، يعني ما عنده ملح لا فيه. لا، احنا بنسميه دالع. دالع؟ دالع. دالع. دال ألف لام عين. دالع. آلع. أنا عمري ما سمعت فقه الطعام. أنا أيضا ذلع ما عمري ما سمعت. ذلع. دال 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 بالدال الأولى. دلع دلع. دلع يعني بلا ملح، بلا ملح. اكتب بلا ملح، اكتب بلا ملح لأنه ما حد يفهمها. دون ملح. أيوه. أيوه دالع دالع. فإذا أدلع، جعله أيوة دالع. أدلع. أيوه أدلع يقول إيه. okay أدلع. okay مبكي مبكوية أدلع يدلع. okay. طعم بكيها أيضا بالأرامي بكيها، يعني الطعم الدالع بلا ملح. عندنا هناك ملخم مدخ الطعم بكيها، الملح يغير أو يو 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 مدخل يعني يلذذ الطعم الدالع. في هاي ما أعرف وين نصه موجود بالكتاب المقدس. okay. وبعدين عندنا باتشل، بي تشاب لمت، باتشل باتشل بتشالة. شوف أنا يعني قصدت أنا أن أخلي الفتحة المتموجة مرة فوق التشاب مرة تحتها، لأنه يعني أنه في إمكانية تحطها فوق أو تحطها تحت. باتشل بتشالة. عوج التوى. مبتشل مبتشولة عوج لوى. باتشل الملازم هذا المتعدي. okay. وعندنا أيضا انظر بالم، بالم هذا بليما يعني عوج، عوج أيضا يعوج بالم. عندنا بخبخ، با الكاف الملينة، با وكاف الملينة، بخبخ أرامية أيضا، بخبوخة. تقرمش تفتت، يعني شيء متفتت يكون crunchy، يكون بت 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 بخبخانة يعني crunchy. بتش بتش، با تشاب، با تشاب، بتش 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 بتش، يعني وشوش يوشوش في أذنه، وشوش في بتش بتش بتش، يعني اثنين لما يجي يتوشوشون بيناتهم هاي بتش موديتم بتش بتش بتش. بكر باكوري، مباكر مباكوري، بكر باكوري، تفكر لاحظ، يلاحظ في رأيه، باكر يلاحظ. okay. بالغ، بي لام غمل، بلاغة، بالغ بلاغة، قسم قسم فلجة. شو بالغ فلجة فلجة فلجة، بالغ بلاغة. وعندنا أيضا آخر شالب، عندنا شالب شفناها في الكاف، مرادف. بالغ بلاخة عمل اشتغل، بالغ بلاخة عمل اشتغل. فلاح، هوني خلي أحكي لك هذا اللي اسمه، ما في بالآذان يقول حي على الفلاح. أيوة الفلاح يعني تعالوا للعمل، للعبادة يعني العمل، تمام؟ أيوة أيوة. مرة والش اسمه والأكراد كانوا يسمون المسيحيين فلا، طبعا هاي حكينا عنها جاية من فلاح، لأنه من أهل موصل خاصة العرب الموصل كانوا يسمون المسيحيين فلاحين، لأن المسيحيين فقط كانوا يشتغلون بالفلاحة قبل، المسلم كان عيب عليه أن يشتغل بالفلاحة. هيك كان عيب، كان المسلم فقط تجارة وحرب وهيك قضايا يعني الرجولة اللي بها، أما اللي يفلح الأرض فكان فقط للناس الهاي. فكان المسيحيين أكثرهم يشتغلون بالفلاحة، حتى أن لغتهم سميت لغة فلاحين. بالموصل يقول كيحكي فلاحي، يعني ده يحكي سورة سرياني واشوري، هذه فلاحي، إيه فلاح بالخ فلاخ. مرة كنا في قرية كردية فيها أكراد، فيها أيضا آشوريين مسيحيين كلدان، كان عندنا هناك بستان كان اشترى والدي، فرحنا كان بالصيف هناك، كانت عمتي معانا، فشافت الملا بتاع الإمام بتاع المسجد هناك، كان مسجد صغير من الطين بوقتها، كان هو حارس بستاننا، بستان أبوي الكردي، فكان صعد على كومة أحجار، لأنه كان المسجد يبنوه يغيروه من الطين يعملوه بالجبس جص والحجر وهذه، كان كومة أحجار صعد عليه، كان يأذن حي على الفلاح، هيك كان يقول. فنحن كنا هيك نتمشى، وعمتي كان جاي من بغداد، صارت عصري بعد ما خلص الملا جاء عندنا، جاء كنا نفس البستان، هو عنده هناك المظلة له قبرانة يسميه، أو المظلة مطلة، ونحن هون. فقامت تتعارك معاه، قالت انت ليش تسب المسيحيين في صلاتك؟ قال ليش شلون سبيت المسيحيين يا اختي؟ قال بلي ما قلت حي على الفلاح نعلى الفلاح، قالت انعل المسيحيين الفلاح نعلى الفلاح، قال انا ما قايل عمتي ما كانت تعرف عربي ولا كردي، قال ما قلت انا نعلى على الفلاح، قلت حي على الفلاح، يعني تعالوا هي بالعربي، هي هي نحن بالكردي ما نستعملها، حي على الفلاح يعني حي تعالوا الى الى الفلاح الى العباده. فهاي صارت كان عصبيه بعدين جاء والدي الملا هذا، والدي كان طلع جاء قال له هيك عملت اختك معك، فوالدي قام يضحك قال لي انا ما تعرف هي لا عربي لا كردي، لهذا عبالها تقول نعلة على الفلاح يعني اللعنه على على المسيحيين. بالغ فلاخ okay عمل اشتغل. مبلخ مبلوخه استعمل استخدم، بالغ مبلخ okay. بالط ب لام طاء بلاطة خرج نتج، انظر نابق، شفناها نابق أيضا بالط نابق. بلاطة داها يعني النتاج هذا العمل أو هذا الشيء أو الخروج بتاعه المخرج بتاعه شو okay. مبلط مبلوطة استخرج أنتج. مبلوطة نوطة يعني استخرج النفط، استخراج النفط. بالط بالوطة في حين بالط بلاطة، بالط بالوطة الباء بالفتحة القصيرة واللام مشددة بالوطة بالط ومبالط بالوطة ملينة بالميم ملطفة باليميم عفوا. أخرج أخرج يخرج. الله. بالم بلاما عوج التوى باتشل، شفنا فوق باتشل ومعناها بالم، هاي مرادفات باتشل وبالم. بالم هي أصلية آرامية قديمة، باتشل هي حديثة. بالم لاما عوج التوى. مبلم مبلومة عوج لوى. بالم بل إيه. كان عندي أبونا صديق عراقي يقول ليش أنت قالب البلم؟ ليش أنت إيش؟ قالب البلم. فيقول لي شو يعني قالب البلم؟ تعرف اللي يبتسم يعمل هيك، فاهم علي؟ خليه خليه يعمل لك اللي يبتسم يكون مثل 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 القارب لفوق، مش هيك هيك. إيه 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 إيه. قالب البلم يعني مبوز، فاهم علي؟ أول مرة أسمعها هذه. إيه كان بغدادي كان يقول أنت ليش قالب البلم؟ قالب البلم، هاي بغدادي، هاي بغدادي يعني ليش معبس؟ قلت لك بهذا المعنى. لهيك أنا سمعت بالم قلت هذا عوج، يعني بجوز هذا يعوج يعوج هذا. حلوة قالب البلم. حلو. بل بي با بي لام اي الف بل بل وزع قسم. بالغ بلاغة شفناها، بالغ بلاغة يعني يقسم، ايوه. وايضا بل بل في حين وزع يوزع، ايضا يجي يقسم يوزع، بس اكثر distribute not to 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 شو راح بالي. okay. وبالش بلاشا، بالش بلاشا حارب قاتل. مبلش مبلوشة، مبلوشة جعله يحارب. يمكن فلاشة، يهود الفلاشة، تتذكر جاي من اثيوبيا جابوهم كمان فلسطين اظن نفس الشيء. لا يمكن نفس يعني محاربون يعني. فلاشة بالش بلاشة يعني نفس الكلمة. يمكن فلسطيني يعني محارب. محاربون، ايوه فلاشة اي محاربون. باني بنايا. وعلى فكرة هذه ما في بالسرياني، ها بالارامي، هذه بالش بلاشة. فالظاهر اقدم هي، يعني يمكن الاكادية وهذه بالش بلاش. بان بنايا، بان بنايا يفنى بالعربي أيضا، فنى زال. بان بنايا. مبني مبنوية أفنى أزال. بمبل بمبولة، بمبل بمبولة، بي باء نون باء لام، بمبل بمبولة ترنح. هذا بالضبط ترنح. بمبل بمبولة يترنح، إنسان لما يترنح يكون شارب سكران. باسخ، باسخ أرامية، باسخ باء سين كاف ملينة، باسخ بساخة، فسخ ألغى. باسخ بساخة. باسئ، باء سين عين، باسئ بصاء. أبونا هاي فسخ كأنه مثل كلمة النسخ في الإسلام، يعني حذف القوانين. يمكن يلغي يلغي يلغي. أيوة أيوة، لأنه هو نسخ لها معنيين. نسخ يعني تنقل، واحد ينقل بصفحة شفناها قبل. copy copy. أيوة، لكن هنا باسخ معناته أو نسخ يعني إنك تحذف، تدمر. أيوة أيوة، تدمر. هي من هذا فاسخ، من هون الأرامية. أيوة أيوة أيوة. هلا يعني الأرامية هي فسخ. شوف يمكن فسخ كان، بس لأنه بالكوفي صار النون والفاء نسخة. أيوة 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 أيوة. ممكن ممكن. أيوة. ربما ربما أنا أيوة كثير في هذيك الأمور. يجوز يجوز نسخ فسخ. أيوة، هو بيقول حتى فسخ العقد. أيوة فسخ العقد، ألغى. أيوة. ألغاه. نعم. أيوة فسخ العقد يعني ألغى العقد. بالضبط بالضبط. أيوة. وإحنا نقول حتى فسخوا قطعتين، يعني شقوا. شق، فاهم علي؟ فسخ الدجاجة فسختين، يعني قطعوا قطعتين. قطعتين. ايه ايه فسخوا. إيه يلا كمل، الله بعين. الله بعين. باس بصاءة خطأ يخطو، خطأ. باس باسؤت خطوة. باسق بساقة هنا قطع. شوف هاي اللي تقول تفسخ الدجاجة. باسق بساقة قطع أو قرر أيضا. بسقانة قرار، يعني شيء اللي تقطعه أنت، قطعت في فكرك هيك اقطع، يعني بس تعرف أبونا الحلقة بتاعت البارح غريب أمره. القندرة يعني الحدة جاي من فعل قدر، وقد معناته يعني يفصل اللحدة، فاهم علي؟ فيسميها قندرة. ولا هيك كمان الصرماية، تعرف الصرماية شو هي؟ لحدة، هي من فعل صرمة، يعني يقص الجلد مشان يسوي حذاء، يفصل الجلد على مشان يسوي حذاء. يا صح، صدق صحيح. يعني شايف شلون اللغويين قويين. ها اي طبعا قويين. ها يقول بالفعل. الصرماية، قال لي الصرماية هاي من لانه جاب الفعل صرم في القرآن. صرمة. قال لي هاي صرمة تقرب لها للصرماية. يا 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 يا. ولهيك بتقول قندرجي. قندرجي يعني اللي يفصل القندرة. نعم نعم نعم. القندرة هو هاي جي جي، هاي التركية هي قندرجي. قندرجي شربتشي. ومن فعل قد يقد، يقد. أيوة قد. أيوة. وأصلها الراء قدر. okay okay. وبعدين حذفت الراء فصارت قد. أنا لا ما عندي شو اسمه هذه، ما شو يعني؟ فسخ ألغى فسخ. أيوة أيوة. مش عارف من وين اتعلم هو l'étymologie des mots، تعرف؟ احنا ما عندنا قاموس اشتقاق الكلمات، ما عندنا. نعم نعم نعم. ما عندنا. بالفرنسي عندك، بالانجليزي عندك، بالالماني عندك، بالعربي ما في قانون، ما في قواميس اشتقاقات، مش موجود. فاهم علي؟ يلا. اشتقاق الكلمات. أيوة okay. فسخ ألغى. باسق بساق قلنا خطأ يخطو. باسق بساق قطع قرر. وعندنا أيضا مرادف جازر وقاطع، نفس الشيء قاطع جازر. جزارة جزارة جزرتا هي ختان، لأنه ختان أيضا قطف القلفة، قطع القلفة. باسق بساقة فسق قاطع قطع، مو فسق يفسق بالعربي، فسق فاسق غير شيء، بس يمكن هو مأخوذ من هذا باسق بساقة، ما أعرف. قطع قرر. باص بصايا، با بي صاد ألف، باص بصايا يعني نجا نجا. وبص بصوي نجا أنقذ. لا تعلن نسيو، شوف الأبان الذي بالأرامي، لا تعلن النسيون إلا بصا من بيشة، لا تدخلنا في التجربة لكن نجنا بصا من بيشة، نجنا من الشرير. نجا هاي بص بص بصوي بصوي مباص مباصوي. بصل باصولة، بصل باصولة. شوف قلنا بص بص بصاعة، بصل باصولة، با بي صاد لام مو عين، وباصولة، مباصل مباصولة هي مشددة لهذا هي رباعي على طريقة رباعي اشتقاقها. فصل مباصولة، فصل يفصل، فصل يفصل مفاصل، فصل شيء، فصل القماش، فصل أي شيء، الفصال، شكل فصل. لذلك بصلة بصلة نحن نستعمل بصلة مو بصلة، بصلة بصل، بصلة بالبي يعني شكل بالضبط، شكل، شكل شكل يشكل فصل فصل. باسخ باسخ بصاخة شفناها فرح ابتهج، يعني بصخة جاية منها الفصح يعني الفرح الابتهاج. باسخ بصاخة فرح ابتهج. مبصخ مبصوخة فرح أبهج. ليش على شو اسمه؟ الفصح بجوز هنا أنت تقول باسخ، بس باسخ كأنه فسخ، كأنه منها فسخ، لأنه هاي باسخ هذيك السين، شفت شفناها سين والكاف الملينة، لا لأنه شق البحر أصلها باسك. شوف شوف أستاذ سامي، باسخ شيء، باسق شيء آخر، وباسخ شيء آخر. هاي بالصاد والخيط، هذه بالسين والقاف، هذه بالسين والكاف الملينة. باسك باسك. هلا باسكوا، كلمة باسكوا بالإيطالي أو باك، من وين ال étymologie تاعها؟ هي جاية من باسخة، باسخ. ايوه ايوه ايوه، ما انا بدي اشوف يعني شو بتعني. ايه حلو يعني جدا. فرح ابتهج. إيه. Pasqua Domini nostri Iesu Christi، يعني الفرح، الفرح فصح ربنا يسوع المسيح. Pasqua هي من بصخ، بصخة، باسخ، بصاخة، بصخة. أيوة، مبصخ، مبصوخة، فرح، أبهج. باسخ عندنا كثير مرادفات، عندنا خادة، أخادة وراوز را راوز، أيوة، خادة وراوز أيضا. باسخ بصاخة. باقي، باقي، بي با قاف أليف، باقي بقايا، انفجر ينفجر. مبقي مبقوية، فجر يفجر. أيوة. باقخ، باقخ، شوف، با قاف خ خا خ خ قاخ، أزهر قدح فقح. شوف نفس العربي، فاقح باقخ، لها صلة لها فاق فقح أزهر. قخل إيلان بقخل، أزهرت الأشجار. وقدح بقخل يوما، يعني قدح اليوم النهار، يعني فجر، يعني صار فجر فجر. باقد باقود، بقد بقد باء يعني فتحة قصيرة، فبقد باقود مباقد مباقود. أمر عرض. مثلا لما واحد يمشي يقول من تفضل، لما تريد أنت تخليه هو يتفضل قبل يقول باقد، تقول له باقد يعني تفضل، تفضل علينا. أؤمر. هل لها علاقة مع فعل تفقد؟ لا، تفقد هي بقد، بقد هي الآرامية، نحن ما نستعملها بالآشوري. بقد بالآرامي هي بالضبط تفقد. بقد مو بقد، بقد. أيوة. أما بقد بقودة، فباقد بقودة بالآرامي أيضا موجودة، بقد بقودة أمرة. فمن هاي تجي بقدانة بالآرامي، يعني الأوامر أو الوصايا. إصرا بقدانة الوصايا العشرة أو الأوامر العشرة، لأنه يأمر أوامر، هي عمل هيك لا تعمل هيك، اعمل هيك لا تعمل هيك، أوامر العشرة. فقد فقودة فقدانة، إصرا فقدانة، 10 أوامر. هاي عرضة ما تمشي حقيقة، أمر، هي أمر. فلما واحد يقول تفضل، يعني أنت تأمره أنه هو يمشي قبل، تفضل أمر. فقال نحن لما ندخل نقول باقت، يعني أنت تفضل. okay. بقبق. أبونا. أيوة. أبونا، أنا هلا شفت باسكوا. أيوة. بال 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 بالإيطالي. وشو أصل الكلمة؟ قال إنه هي من أصل أرامي وعبري، لكن ما بتعني فرح، بس هو بتعني passare oltre. يعرف، أعرف، أنا قاريها، أنا قاريها، بس غلط، هم ما يعرفون. ما هيك أنا بقول لك، يعني أنا كان جديد هي آرامية، يعني مو بس آشوري حديث، آرامية أصلية، باسخ بصاخة بصخة. إيه بس أنا بشوف هنا ويكيبيديا ما حد عنده يعني ذاكر إنه الفرح. لا، ما يعرفوا، ما يعرفوها. في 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 بعض الكلمات ما يعرفوها، أخذوها غير معنى وراحت، وهذه واحد نقل عن الآخر ومشت. أيوة أيوة. قضايا قديمة يعني، حتى أستاذ سامي، حتى يعني أعمال، أفعال، أحداث، واحد أخذ وراح خطأ خطأ، ما عرفوا الأصل بالضبط شلون. أيوة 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 أيوة. لا بس أنا مسرور جدا، أنا مسرور جدا إني أنا فهمت المعنى هلا، لأنه أيوة. طبعا شفت ال étymologie فرنسي ما بيعرفوا. نعم. شوف شو عملوا بعد ما عبروا البحر الأحمر؟ فرحوا. يقول نسبة في مزمور، هاي مو مزمور، هو تسبيح في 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 كتاب، في سفر الخروج، نسبة مريم خاثة دهر بلقا بيذا، أخذت مريم أخت هارون الدف، بلقا دف، دف دفوف. أيوة. الدف بيدها، وانفق بثرة نشة ببلقة ورويعة، وخرجت النساء وراءها بالدفوف والرباعيات، يعني الأوتار وترية. ومعنياوث لهن مريم شباخن مريا جاية. وقالت لهم مريم سبحوا للرب بفرح بابتهاج. جاية يعني فرحين مبتهجين. هي عندها بها ليش ابتهجوا؟ لأنه عبروا من العبودية للحرية. لا هاي عميقة، ها ترى هالفكرة، هل هذه هل مفهوم كلش عميق هو. أكيد أكيد أكيد، بس غريب بس يعني مع الأسف ما يعرفوا، لأنه ما يعرفون أصل الكلمة. أيوة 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 أيوة، حلو جدا حلو جدا، أنا مبسوط. هاي أنت هذا شغلك، أنت تقدر تتوسع بالموضوع. إيه لا حلو جدا، يعني أنا تعلمت منك اليوم أشياء حلوة. يلا يلا كمل، يلا كمل أبونا، الله بعين، كمل. okay okay. قلنا بق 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 بوقي، هذا يهذي، يهذي هذه بق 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 بوق. بقبقتا هذا هذيان. باري برايا، باري بالأليف، بالعين بارع براءة، هاي رح نجي عليها نشوف غير شيء. لكن باري برايا فريا انشقة. لمن عندك دنبلة على الإيد، على الجسم، على جلدك، وبعدين تنشق يطلع منها جراحة، قول بريلة، فرا يا فري، فريا انشقة، انشق الجرح او هذه. ايه باري برايا فريا. مبري مبروي جعله يفري، يعني انشق مبروي فرا شقة، فريا انشق فرا شقة. بارد برادا، بارد برادا انفرط تشتت، فحتى نستعملها للنوم، فرد نومي يعني انفرط نومي، يعني بردل شنتي يعني انفرط تشتت. ما أعرف بالعربي إذا نستعمل فرد نومي أو انفرط شيء، بردل انفرط على الأكثر. مبرد مبرود. أبونا احنا بنقول افرد الفراش. افرد، افرد، افرد الفراش يعني مد الفراش، مدوا شطته. ايوه افردوا. ايوه لا نحن اي برشلة بارش براشة. افرد، احنا بنقول افرد. أيوة. كأن اسمعها اليوم يفردوا. ايه لانه احنا ابونا ليش؟ لانه احنا كنا نحط الفراش مثل مثل في رف. ايوه كان أيوة. عندنا غرفة واحدة. نعم شايف نرتب المراتب هذولا الامور اللي ننام عليها فوق بعضها هيك. صح صح. وبالليل يقول افرد الفراش. نعم نعم. يعني نحن بالصيف استاذ سامي، بالصيف قبل كنا ننام على السطح شهرين تقريبا. شهر على السطوح، سطوح كان عندنا وقتها طبعا كانت السطوح كلها من الطين والجص كان، فكان كنا نرشها، كان تكون معتدلة يعني، ده حلوة بالليل. كل الليالي كان جميل، جميلة جدا على السطوح، كل الناس كانوا ينامون على السطوح. فهناك طبعا هيك كانت كل عندنا كان أسرة، بس لما نقوم الصبح نلوي نطوي الفراش ونحط عليه، كان عندنا تشادر او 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 تشادر، تشادر تعرف يعني مثل أيوة خيمة. أيوة. قماش. أيوة. قماش شو اسمه سميك، نحط ونحط عليه اثقال حتى الريح ما تطيرها. وبالمساء لما تغيب الشمس يطلعون يفرشون الفراش بالضبط، يفردوها فرد. هاي صح صح. أيوة أيوة أيوة. مبرد مبرودة أفرط شتتة. okay عندنا برزي، بي را زا أليف، برزي برزوي، قطع ثردة. انظر تارد، ثردة لما تثرد الخبز في في مثلا في الشنينة، في هذه في أو في الشوربة تفردها فردة ثردة. ثريد، ثريد تريد ثريد، حتى بالمطاعم عندنا ثريد، ثريد شوربة بثريد يعني الثريد. انظر تارد أيضا بالعربي ثريد ثردة. برز برزوي قطع ثردة. بارخ براخة طار حلقة. بارخ براخة. شوف فارغ راح نجي عليه بالكاف الملينة فركة هذيك، لكن فارغ بالخاء، بالخاء بالخيط يعني طارة حلقة. وعندنا أيضا المرادف طائس، تتذكر بالطاء طائس. طائس فارغ طار حلق. بارط تا طاء براطة مزق، مزق افترس. يمكن هذا فرطة، يمكن جاي أشوف تشبه الفرطة العربي، ولكن بارط هنا معناه مزق افترس. لهذا مثلا الحيوانات المفترسة نقول حيوان باروطة، ديو باروطة، الذئاب المفترسة، باروطة، باروطة مفترس، يمزق يفترس. ليش بتسبني يا أبونا؟ نعم؟ ليش بتسبني؟ العفو العفو، ما اعرف. ذئاب، ذئاب، مو انت، ذئاب. انت ذيب، لا انت ذيب على طريقه غير طريقه، على طريقه ملكي صادق، مو على طريقه. لا ديري بالك يعني، واعطاني صابونه يعني يصير بعدين بيني وبينك دم. حلوه هاي، ما كان ابد، كان ما تخطر بالي هذه. إيه لا بس انا يعني الذئاب المفترسه. ايوه يعني ايوه باروت. انت ما بتاخذ بالاعتبار مشاعر الناس. هاي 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 مشكلة هذه يعني. إيه ولا شو؟ ايه هاي مشكلة، هاي دم دمي هذه دم. انا لما اقول لهم انا اسمي ذيب يعني لولو، لحد الان ما عضيت حد، بس ديروا يعني ما تدري، ما تدري، خذ احتياطك. لا لا ان شاء الله. ايوه ايوه ايوه. خبر زوجتك خليها تضحك. راح احكي لها اليوم، راح احكي لها هذه. okay، شوف شوف جينا على بارخ بالكاف الملينه، بارخ هون بالخاء طارة، هون بارخ بالكاف الملينه براخة، ايضا فركه دلكه، فركه يفرك. وشوف مثل عربي بارخ براخ بارك. بارم با ميم براما، بارم براما، ذبح يذبح، slaughter. بارم. مبرم مبرومة، ذبح يذبح. okay. برمة في حين برمة برموية فهم أدرك. في قسم من جماعتنا اللي ما يقرون يكتبون، فقط سامع سماعي، يخلطون بين الاثنين كلمتين، برمة برموي بارم براما، فيستعملون مثلا لاجل انه هذه يفهم يقول ايه انا برامن برامن، هاي لازم غلط، برموي، لان برمة هي رباعي، برموي بارم براما هي ثلاثية بهالشكل. فهي موجودة يعني في كل أظن اللغات موجودة هيك إشكاليات. برمة برموي فهم أدرك. برنس ورامية، برنس برنوس أدار دبر، برنس برناسة تدبير إدارة، برناسة مثلا إدارة الشركة، إدارة الدائرة، وهذه كل شيء برناسة يسميها إدارة. برنس برنوس برنوس أدار دبر. عندنا مرادف دبر بالضبط، ماخذين من عربي دبر دبورة، وعندنا تكبر تكبورة. برنس برنوس، بس الأصل هذه أصلية قديمة، برنس برناسة. برنسانة يعني المدبر. ايوه. بارس هاي جينا عليه، بارس براسة نشر أذاع. بارس براسة هاي يمكن قلت لي ذيك المرة press، يمكن مأخوذة بالضبط من هذا، لأنه press ما بيها، ما لها جذر باللغة الإنجليزية أو اللاتينية. صحيح. أو بارس براسة، فهي جذرها هون، هنا، ها من هنا مأخوذة، هاي منبعها. بارس براسة، براسة نشرة. وهي طبعا أنت الفضل يعود لك إن اخترعت، إيش اكتشفت هذه، أنا ما كان أبد دور على خاطري هذه، دور في خاطري هذا. بارس براسة نشر أذاع. بارئ براعة، شوف هناك بارئ بالأليف يعني فرع، لكن بارئ براعة يعني كثر وفر. بريعة كثير وفير. انظر أيضا زايد زيادة. وعندنا أيضا أبونا ربما إلى علاقة تفرع، تفرع الشجر يعني صار له كثير فروع. أيوة أيوة بالضبط. عندنا أيضا فرع, فرع. زايد ياسب أيضا، ياسب ياسب ياسب. شوف لها بارع براءة كثرة، وزايد بدنا ناخذ من العربي، وياسب أيضا زيادة. ياسب منها مأخوذ يوسف مثل ما قلنا، يزيد يوسف يوسف. في حين بارئ براءة كثر وفر. برئ برؤوي، بروي ما نلفظها كثير، بروي بروي يعني دفع سدد كافأ. بارئ براءة برئ بروي. بربي با راء با أليف، بربي بربوي مضمضة رحضة. انظر أيضا شاطب شطفة شاطب. بربي بربوي مضمضة رفضة. بربي لفمك يعني مضمض فمك، رحض فمك. بربط في بربط بربوطة بربوطة. بطشة افترس. شوف ديو باروطة ديو بربطان بربط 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 يعني يبطش يقطع قطع صغيرة، يقطعوه يقطعوه. بطشة افترس. بربط. بربل با راء با لام، بربل بربولة توسل تضرع. انظر نونة وشبلب، عندنا ثلاث مرادفات لهذا. بربل نونة وشبلب يعني توسل تضرع. وبالارامي اتكشب، اتكشب ايضا يستعملوه، بس نحن ما نستعملها بالاشوري لهذا بربل. عندنا بربس، بربس با راء با سين، بربوسة مزق دمر. بربسنه دمرك. بربس لا ما يجي يدمر، دمر. بربس دمر. وممكن يجي فتي فتت فتت بربس. okay. بربر بي با راء با راء بيرا بيريش، بربر بربوري تمخط تمخط تمخط. بربر. برصب برصوبة. برصب برصوبة شخصنا أو شخص. برصب برصوبة يجي برصوبة شخص من هنا. هاي كلمة برصوبة مع كلمة قنومة وكلمة كيانة، هذه كانت بلوى في الجيل الخامس. كل الانشقاقات اللي صارت مع نسطورس، نسطورس ونسطور ونساطرة ويعاقبة والبابويين والأرثوذكسيين، المشكلة صارت هاي برصوبة عن الشخص، شخص المسيح وقنوم المسيح وطبيعة المسيح، كيان المسيح. برصب برصوب شخص يشخص. بارق براقة، بارق براقة انتهى، بارق. في حين برق باروقة بالالف بالفتحة القصيرة وتلطيفها بالميم، بارق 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 باروقة خلص، خلص يخلص أنقذ، خلص أنقذ. أما بارق براقة انتهى، finish. هاي اللي جاي منها الفرقان أبونا. أها أها أها. هاي بارق. فرق. هاي فرقان، أيوة. الفرقان، إيه فارق، إيه كلمة الفرقان. نعم. بارش براشا، شوف بارس قلنا ينشر، بارش براشا ميز فرق فصل. برتخ برتوخي، برتخ برتوخي فتت، فتات، الفتات فتت يفتت. ست كلمة فرتخ، أيوة، فرتخ، فرتوخة، فرتوخة فتتة. فبرتوخة، برتوخة مو برتوخة، برتوخة يعني فتات. هاي لما يقول المسيح هذيك المرة، المرة اللي من صيدا اللي خرج قال أيضا نعم أيضا الكلاب تأكل من الفتات التي تسقط من موائد أربابها فتعيش. من برتوخة دمرواتي، من فتات أربابها. برتوخة، برت. okay. برتك، برتك، شوف برتخ بالخاء، برتك بالكاف، برتك برتوكي. انتشل، انتشل، انتشله، برتكلي انتشله بالارامي شوزو، بس نحن ما نستعملها بالاشوري. شوزو انتشل، برتك برتوكي نستعمل برتك. برتل، با را تا لام، برتل برتولي. دار التف، دار يدور، برتل يلتف يدور يعني على محوره. هل جاي منها أبونا كلمة برتيل؟ برتيل شنو هي؟ الفلوس اللي يدفعها لو بخشيش يعني. برطيل هذيك، لا برطيل هذيك غير شيء. ما هو برتل معناته يعني التف، يعني يعني رشا، رشا يرشو. ايوه ايوه ايوه، رشا يرشو، لا هذيك غير شيء. هذيك هذا برتل برتولة يعني يفتل، يفتل بالعرب بالعراقي نقول يفتل، يفتل، يفر، يفر، فر على حول محوره، يعني دار حول محوره، التف او التف، يمكن هذا يلتف حول شيء اخر، لا هذا ما معناه برتل بالضبط. هذيك باتل، برتل يعني يدور حول محوره نفسه، حول نفسه. دار. ايوه. باش بشاية فسا، فسا، ايوه. باش بشاية. باشت بشاطة، انطلق انبسط. باشت بشاطة، بشطلا لرخة، يعني انطلقنا في الطريق، انطلقنا على الطريق. انبسط أيضا، ينبسط، انبسط، صار انبسط. أيوة. باشت باشوطة في حين إذا كانت الباء فتحة قصيرة فرباعية تكون بشت باشوطة، وتلينها بالميم باشت باشوطة. هاي بسطة، مدة، بسطة. بشط يمينك وارك، ابسط يمينك وباركنا، وباركنا. ايوه ابسط، باشت شط مدة. باشم بشامة، باشم بشامة، با شين ميم، بشامة ندم حزنة. باشم بشامة ندم حزنة. مبشم مبشومة أندم أحزن، جعله يحزن. بشبش، باء شين باء شين، بشبوشة تراخى مع. مثلا يقول هذا ايش قد مايع، هذا كما بشبشة له ناشا، يعني هذا الرجل مايع، مع. بشبش بشبوش تراخى مع. بشق باشوقة، أم باشق باشوقة، فسر شرح. بشق باشوقة. باشر بشارة، باشر بشارة، انصهر ذاب. باشر بشارة. بشر شمعة، بشر شمعة أو مومة، يعني انصهر الشمع. أيوه. مبشر مبشورة هو ال causative المسبب، أصهر ذوب، جعله يذوب. أيوة. بات بتايا، بات بتايا، عرض توسع. مبت مبتوي، عرض وسع. بتيا عريض. أخونا فاتي هاي، قال لي أستاذنا إنه من هاي الكلمة أجت كلمة الفتوى. هي يتعرض يتوسع بالهذه. أيوة. صح؟ أيوة صح، يتوسع بالفهم. ايوه. صح. جدا حلو. ايوه، ملاحظة حلوة. هو قال سألوا لواحد متخصص في الإسلاميات، قال له شو معنى فتوى؟ ما عرفش يرد عليه. المسلمين ما يعرفوش من وين جت كلمة فتوى. ايوه، لأنه ما في عندنا جذر، ما في فتى يفتي، بس الجذر مش معروف من وين جت. ايه ما في، لا هنا واضح هو هذا فعرض توسع، هو جذر سرياني. صح، مبتي مبتوي عرض وسع. ايوه ايوه ايوه. عندنا باتخ، شوف باتي باتخ بالخاء، باتخ فتاخة فتحة، هاي مثل العربي فتح يفتح. فاتخ مبتخ مبتوخة فتح يفتح، جعله يفتح. باتل، شوف قلنا برتل وباتل، باتل بتالا التفت هذه، أما برتل فيدور حول نفسه. مبتل مبتولة لوى فتلة، فتلة يفتح. وبتبت بتبوتة، بتبت بتبوتة فتت يفتت. أيضا عندنا برتخ برتوخة، وفت بت بت بتبوتة، وبربس بربوسة. شوف هاي كلها شوية إلها قرابة مع بعض الأفعال. أيوه، بت بت بتبوت. بدنا نتوقف هون لأنه صارت ساعة و10 دقائق. جميل جميل، توقف هون، ما باقي حلوة كثير. ايوه راح نخلص ان شاء الله في حلقه حلقتين نكون خالصين. ايه حلوين جدا. لا أيوة. لا ما ولا يهمك، خذ الوقت اللي حلو. تريده. حلو حلو، خذ الوقت اللي تريده. جميل. ايه. وانا اشكرك طبعا على كل الملاحظات وعلى هالفرصه الحلوه اللي تنطينا، وايضا اشكر المشاهدين على متابعتهم. وانا كذلك اشكر الجميع، اشكر الجميع، وارجوهم يشتركوا في القناه وفعلوا الجرس ويكتبوا ملاحظاتهم حتى نستفيد ويستفيدوا هم كمان، يكون تبادل للمعرفة. أهو هذه لغة من لغات أجدادنا اللي كان يتكلمها السيد المسيح بذاته، يعني رضيته ولا زعلته. هاي لغة منطقتنا اللي كانت اللغة lingua franca مثل ما يسموه، يعني ما يوازي الإنجليزي اليوم. اليوم. أيوة أيوة أيوة، واللي إلها تأثير نوعا ما على القرآن. نعم، يقال أنه الملوك الفرس وحتى المصريين كانوا يكتبون لبعضهم بعض بهاللغة هذه، باللغة الأرامية. أيوة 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 أيوة، يخاطبون يتخاطبون. أيوة أيوة، ما هو وجدوا أبونا ب ب ب بمعبد في مصر مخطوطات، شو اسمه هذا الحكيم ايكار، عمران، تل عمران؟ لا لا، بسموه جزيرة فيلة. جزيرة فيلة، أيوة أيوة أيوة. وجدوا فيها مخطوطات أرامية. صح. هاي هيكار، شو حقار، حقار الحكيم. أيوة أيوة، وجدوا النص بتاعه. الحكيمة. أيوة أيوة أيوة، أيوة بالأحرف الأرامية الأولى اللي أخذوا منها اليهود. أيوة، يعني الأحرف البابلية. نعم نعم، البابلية. يلا أبونا، أنا إحنا مش هنطول عليكم. أيوة. يلا إحنا مستمرين ننشر، أنا بنشر كل يومين ثلاثة، بنشر حلقة من حلقاتك. أيوة. يعني في عندنا كثير حلقات. نعم. لأنه قاعدين بنعمل 4 حلقات في اليوم. أيوة، أنا بديت أنشر الحلقات كل يوم حلقة، أنشر من الحلقات اللي متجمعة عندي القديمة. أنا حبعت لك هدول الحلقتين هدول بعد ما خلصهم. نعم. يلا أبونا، أشكرك أبونا، وبتمنى للجميع ليلة سعيدة، رمشة بريخة، وإلى اللقاء. إمتى عندنا؟ يوم الخميس. نعم، يوم الخميس بإذن الله. أيوة. بإذن الله. يلا bye bye أبونا، مع السلامة، سلم، bye bye.